السلام عليكم. كي بخير؟ كلشي مزيان. اليوم غادي نقدم لكم اي الجماهير المغربية في فرنسا. يا سلام على حي حاوي، فينا هما الكراغية اللي مستعملين السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ تحياتي، مبروك على المنتخب الوطني المغربي. اي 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 اي، 2-1. هادشي اللي بعدا بعض الصحافة الجزائريين ديال هوك جيران هوك هوك هوك. إيه سيدي، المنتخب المغربي غتخسر مع المنتخب الارجنتيني 6-0. شنو دابا الجزائريين؟ اش بان لكم؟ وقهرناكم اصاحبي، وقهرناكم اصاحبي. قولوا لي يا صاحبي، نتوما المنتخب ديالكم ما مشارك حتى شي بطوله، اش دخلكم باش تهضروا كاع على كره القدم؟ واش بان لكم؟ تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وغتشوف الشعب المغربي في فرنسا كلبلها. المغرب حكم العالم، المغرب حكم العالم. تبعوا الفيديو حتى الاخر وغتشوفوا الحقيقه. يلا، تحياتي.